عسلامة، جيناكم اليوم ب recette متاع رز جربي بالدجاج، حاجة سهلة ماهلة وياسر بنينة. أول حاجة ناخذ ربطة معدنوس عليها 400 غرام سبناخ، ولا تنجموا تاخذوا سلق، نقصوهم جويدين، نغسلوهم ونحطوهم، نخلطوا عليهم سفناري. خذيت كعبتين سفناري قصتهم جويدين، بصل تاخذوا كعبة بصلة كبيرة ولا تخلطوا. لهنا خذيت بصل شتوي وبصلة متوسطة، 300 غرام دجاج، 300 غرام روز. وباش نفوحوا تنجموا تزيدوا حمص، تنجموا تزيدوا جلبانه، تنجموا تزيدوا بطاطا، لفاح، مغرفه ونص tomate concentrée، 3 ثوم، مغرفه صغيرة كركم، ملح، فلفل اكحل، مغرفه نعناع شايح، مغرفه بابريكا اللي هي فلفل زينه، ومغرفه تابل وكرويه، عليهم 5 مغارف زيت، ونخلطوا كل شيء بالقدا بالقدا. عندي مقفول déjà فيه ماء يغلي، نحط كل شيء في الكسكاس. حطيت الفراقة من اللوطه باش الرز ما يلصقليش هكا يبدا مهوي، ونحطوهم على الغاز، نغطيو عليهم سوايع غير ربع حسب التقريب ويطيبوا.